أنا سميتي بونوار سليمان، عندي 33 عام. ومون فخير بونوار أمين عنده 36 عام. حنا دو جون دي فخير كنديروا لا كرياسيون ديال لي بورن داركاد، لي بورن دو جو بور لو جو اي لا ديكوراسيون. كنت يعني كيفاش نقولوا فاشل في الدراسه ديالي، ولكن كانت عندي واحد لا باسيون، كان عزيز عليا الالكترونيك الاورديناتور. ابخي غادي يجي واحد الوقت اللي غادي طيح تكون عندي ديك ليدي ديال نصايب ما بروبر بورن داركاد، وقلت علاش لا نصايبها. ودرت لي ريشيرش ديالي وزدت هذاك الشيء ليكسبيريونس ديالي، وصلنا لان ريزولتا ديال اون في دي تري بون بورن داركاد. ابخي شفنا ان لي جون لونتوراج ديالنا تانتيريساو بها، وقلنا علاش لا ما تا كيما حنا كنا باغينها كاين ناس اخرين تما باغينها. وكان عندي ان تي اتولي صغير، بقيت كنضارب معاك شويه من هنا ومن هنا، وما كانوش عندي الفلوس باش ميم با نخلص النجار باش يقطع ليا. لقينا صعوبات بزاف في الشراء ديال البياس. بغينا نديرو ان برودوي اللي غادي يكون كاليتي بحال ديال لوروب، ولو بري خاصو يكون اقل من ديال الصين. اون اي كومبليمونتير، هو سي بلوس تكنيك انا بلوس ديزاين، دونك كانت واحد التكامل بيناتنا بجوج. ولافونتاج اللي هو انه خوت فهمتي فاهمين، دونك عندنا لي ميم زيدي، لا ميم باسيون، لا ميم نوستالجي، لو ميم اج. ان فيت حنا درنا رجعنا لي بورن داركاد، ولكن رجعناهم بواحد لا فاصون اللي بلي ديكوراتيف، وكنديروا فيهم تقريبا توت ليستوار دي جو فيديو كاينين في اون سول بورن. يعني تقريبا اون بورن غتكون فيها واحد 4000 و 5000 جو، ليستوار دي جو فيديو كاملين كاينين و بيرسوناليزابل، يعني دير فيها الالوان اللي بغيتي على حسب الديكور اللي عندك في الدار في الخدمه، بغيتيها مذهبه اي حاجه نصايبوك اون بورن داركاد على حسب البوزوان ديال لي كليون. كاينين دي جون اللي كيشريو، اللي باغي يشري اون بورن داركاد غير باش يرجع لونفونس ديالو، يتفكر بها لونفونس ديالو، فكي يقدر يشريها ما يلعبش فيها، غير يشريها يحطها عنده في الدار، غير يشوف هذاك لو جيست انه اون بورن داركاد كتفكروا في لونفونس اللي كانت عنده زوينه، كان كيمشي لي صال دي جو كيلعب. وكاينين دي كليون اللي ايزون دوموندي اون مونايور باش يحس بديك لا سونساسيون ديال لا ميز، كيسمع داك الصوت ديال الدرهم كطيح، واخا هي عنده في دارو ديالو، ولكن كيبغي يميزي باش يلعب بها، باش يحس بداك لا سونساسيون فورت ديال انه ما باغيش يموت، كيبقى يلعب بغيش يخسر. لو كونساي اللي كنعطي لي جون ماروكان هو انهم يثيقوا في ليدي ديالهم وياخذوا لي ريسك، و سيرتو يخدموا على لا كاليتي ولا لا بيرفيكسيون اللي قليله شويه في المغرب. دونك بنادم ملي يخدم شي حاجه يخدمها بحال واخا يكون غير ان ساندويش، يصوبوا بحال غياكلو هو اللي غياكل، عاد باش ديك الساعه يقدر يعطيه الاخر. هادشي اللي كنديرو حنا ملي كان شي حاجه كنصوبوها لينا حنا الاول. اهم حاجه هو الاتقان.